يلا donc نبداو l'exercice 2 شنو عطاونا f de x égale x plus 2 sur x plus ln de x صافي قال لك calculer par intégrale par partie 1 e ln x dx اول حاجه ماشي يقول لك intégrale par partie ضروري خاصك دير u x égale ولا تمشي دير v prime ل x égale تدير واحد فلاش صغير u ل x تحسب لها dérivée ديالها ياك و v prime تحسب البريميتيف ديالها ايوا بحال التليفون دونك هادي دونك هنايا باش نقولو انتيغرال باغ بارتي خاصنا دو فونكسيون خاصنا u و v prime تقدر شي واحد تبان له هنا راه عندي فونكسيون وحده مي نو هنا راه عندي دو فونكسيون صافي راه عندي ln x فوا 1 هادي راه ln x فوا 1 دونك انا اللي خاصني نكون عارف ضروري خاصني نكون عارف واحد اللعيبه واحد الترتيب ln بولينوم اكسبونونسيال خاصني نكون عارف لوردر ديال هادشي اللي تيجي الاول هو اللي تنحطوه هنايا شنو عندي هنايا عندي ln نضرب في 1 راه بولينوم دونك شكون اللي سابق ماشي اللي سابق هنا اللي سابق هنا دونك عندي نورمالمون عندي ln في هاد ليكزارسيس عندي ln عندي بولينوم دونك شنو اللي سابق ln دونك ln هو اللي نديرو هنايا صافي دونك نمشي ندير ln ديال اكس شنو يبقى لي الاخر فيها 1 حيت انا ln x فوا 1 كان عندي ln x فوا x ندير x ln x فوا x بلس 1 ندير x بلس دونك نمشي نحسب ln x dérivée ديالها سي 1 sur x primitive ديال 1 سي x صافي دونك هاد شنو اللي تساوي ليها 1 ل e ln ديال x ديال x ايكال تنديرها موان 1 e هنا الفوق تندير u فوا v صافي هذا فهذا وهنا تندير u بريم فوا v يلا هذا فهذا شحال عطاني عطاك x فوا ln x ما بين 1 et e وما بين 1 و e الانتيغرال هذا فهذا هي 1 sur x في x 1 sur x فوا x ديما ديري x صافي هادي شحال عطاني 1 sur x فوا x هي 1 دونك نجي نعوض ب ديما تنعوض بالكبير نعوض ب عطانا e ln e دي فوا موان نعوض بال 1 ln 1 موان هادي 1 شنو هو البريميتيف ديال 1 البريميتيف 1 هو x دونك هي x ما بين 1 و e ln e سي 1 نضربها في e هي ln 1 سي 0 مشى هذا ديما لي بارونتيز غنعوض بالكبير عاد ما وصل دونك e موان 0 دونك شحال عطاني باش نحيد هذا عطاني e موان e بلس 1 e moins 1 هي 1 دونك l'intégrale من 1 ل e ln ديال x ديال x égale 1 هو تحضر راسكم معاه ديما عندكم في الناسيونال دونك ندوزو دابا l'exercice 2 ماشي l'exercice question 2 شنو قالو calculer f de x يلا دونك نمسح هادشي دغيا ندوزو l'exercice 2 question de calculer f de x. Donc 2, l'intégrale من 1 ل e f de x d de x. Donc هذا معايا ديما هنايا هاد لا كيسيون 2 تكون عندها علاقه بالكيسيون الاولانيه. هاد f de x ضروري تكون شي حاجه خدمتيها نتا في الاول. دونك اش عطينا 1 ل e ديال f de x ديال x ايكال 1 ل e f de x شنو هي؟ سي x plus 2 sur x plus ln x d de x égale هنايا ضروري هنايا تكون عندي شي حاجه حسبتها لك ديجا شنو حسبنا ln d x دونك هادي نحسبها بوحدها دونك غتعطيك 1 sur e x plus 2 sur x d de x plus 1 sur e ln de x d de x ايكال هادي ديجا حسبتها انا في الاول عطاتني 1 دونك ندير بلس 1 ونجي لهنايا
نحسب هاد العجبة هذا واحد ياك إكس شنو البريميتيف ديال إكس بمعنى بريميتيف إكس أس R 1 R plus 1 x plus R plus 1 هنا بحال عندك راه بيسونس 1 البريميتيف ديال 1 sur x راه هو ln ديال x لا فالور ابسوليت ln ديال x صافي دونك x هي عندك 1 دونك عندك r égale 1 دونك 1 sur 1 plus 1 هي 2 x 2 اللي عندك هنا plus 2 هادي شنو هي نورمالمون هي 2 1 sur x 2 1 sur x 1 sur x c'est ln de x donc 2 ln la valeur absolue de x ما بين 1 و e هو plus 1 نديرها هنايا plus 1 صافي دونك كنعوض e هي 1 sur 2 e carré plus 2 ln e moins غنعوض بال 1 1 carré c'est 1 هي 1 demi plus 2 ln ديال 1 plus 1 دونك هذه هي 1 sur 2 e carré ln de e c'est 1 نضربها في 2 هي 2 moins 1 demi plus ln de 1 c'est 0 مشى plus 1 بقى لكم الحساب دونك ندوزو دابا l'exercice 3